قرية قرمزرعة الكردية من عشائرها عشيرة الرشوان وعشيرة البيسكان وعشيرة قربجي، وعوائل عربية من عشيرة خراج وعشيرة مجادمة. عوائل عربية سكنوا في القرية ليس ببعيد، هم من قرى الغمر، قدموا أثناء توزيع الأراضي الأقطاع ومشروع حزام العربي، ومعهم عائلة تركمانية. من عوائل المعروفة في المنطقة بإسكان عائلة أوسو وعائلة جقم. الرشوان عائلة حسن باكو. عدد سكان القرية حوالي 1300 نسمة. مساحة القرية 1400 هكتار تقريبا. تتبع القرية إداريا لمحافظة حلب، منطقة عزاز ناحية أخترين، تبعد عن حلب شمالا 45 كيلومتر، وعن عزاز شرقا 20 كيلومتر، وعن أخترين شمالا 16 كيلومتر. تحدها من جهة الغرب قرية حرجلة، ومن جهة الشرق قرية مغيدين، ومن جهة الشمال الحدود التركية ب1 كيلومتر، ومن جهة الجنوب قرية دوديان وقراكوبري. تشتهر القرية بالزراعة مثل القمح والشعير والعدس والكمون، ومساحات من شجر الزيتون والتين والعنب والفستق، وأيضا تربية المواشي مثل الغنم والبقر والماعز. أغلب أهالي القرية كانوا يعملون في حلب في مجال ورشات الخياطة وصناعة الأحذية وتصليح سيارات وجرارات وتجارة عقارات. تعرض القرية في كل مراحل تغيرات في شمال السوري، والسبب قربها عن الحدود التركية ودخول الفصائل منها أثناء انسحاب النظام منها وسيطرة الفصائل عليها حتى وصولهم إلى حلب وتخريب محلاتهم وورشاتهم، مما اضطروا الأهالي العودة إلى القرية. ولكن كان بانتظارهم بدء الخطف وطلب الفدية المالية بحجة دعم الثورة، وحجز سياراتهم بحجة تعبئة للثورة، حتى خروج داعش من بينهم وتغيير ملابسهم وقدوم أمراء أتراك بقيادة أبو دوجان التركي. ازداد المعاناة أكثر من اعتقالات ليلية وبناء حواجز على مفارق الطرق وجرهم إلى سجون الباب والراعي ودخولهم لدورات شرعية بحجة أكراد كفرة. والهدف من كل ذلك تفريغ القرية من سكانها الأصليين وتسكين عوائل تركمانية. أما الآن بعد انسحاب داعش في عام 2017 وسيطرة المرتزقة المدعومة من جيش التركي، بدأ ببناء قواعد عسكرية في أطراف القرية ومقرات مرتزقة سلطان مراد ومحمد فاتح في وسط القرية لاستكمال تفريغ القرية من سكانها وتسكين عوائل من كافة المناطق السورية. المعلومة من أحد أشخاص سكان المنطقة، وأنا ألقيها بصوتي محمد الأحمد، والشكر للمحامي علي عبد الله كولو.